سي با درول سي فيريديك، راه بكيت بالدم على هذا الموضوع، ولكن فينالمون اون ريغول. بونسوار. يعني جبت لكم الطبيبه غتقول لكم واش سي درول ولا سي با درول، غتحكروا عليا زعما انا فاش ما قارياش الطب. دكتوره مساء الخير مايا. مساء الخير. لاباس عليك؟ شخبارك؟ الحمد لله. مبروك رمضان كريم. رمضان. مبروك رمضان. كنت كنضحك معاك قبيله، سمحي لي. جو سوي ان بو جو سوي دو بون هومور دونك جو كنضحك شويه. مهم. كلشي بخير، صحه لاباس. مالوغوزمون ضحكنا بواحد الموضوع اللي هو ماشي مضحك اطلاقا، ياك، اللي هو بعدا لا فيولونس في الاقسام. 90% ديال المغاربه عانوا من هذا المشكل، ولكن الموضوع ديالنا حنا اليوم ماشي هو العنف في المدرسه، نبداو بعدا غير بالعنف في الدار. انا جو تروف كو سو ني با نورمال كو دي زانفون وليدات ما طلبوا والو من الدنيا ياكلوا العصا. مهم. دابا انا قولي لي بعدا شنو هو، عطيني اون ديفينيسيون ديال شنو هو العنف التربوي. انا قلنا غادي نديرو ان لايف على العنف التربوي، عطيني اون ديفينيسيون غادي يفهموها الناس العاديين باش نفيقوهم اليوم بان داك العنف راه ما خدامش. اولا شنو هو هذا العنف التربوي العادي، وشنو هما الستيلات اللي فيه؟ نعم مايا، العنف التربوي العادي هو عنف كنستعملوه في دول العالم كامل، وفي المغرب حتى حنايا عندنا كنستعملوه. ايوا هذا العنف كنسميوه تربوي لاننا كنربيو به، كنسميوه عادي لاننا كنستعملوه يوميا بدون دونك ما يولي نشعروا عادي. بانه دونك كيولي يولي عادي عادي. بالنسبه لنا. داكور. هذا العنف هذا كيقدر يكون جسدي معناه انني كنقدر نعطي طريشه صغيره للطفل ديالي، او كنقدر نعضو، او كنقدر نقرصو، او كنقدر نجر ليه شعره، او نجر ليه ودنيه. كيقدر يكون كذلك نفسي تنغوت على الطفل ديالي، او كنهددو، كنخوفو، كنقدر نهينو، كتقدر تكون سخريه، تنقدر نجبرو على الماكله، تنقدر نجبرو نفيقو، ما نخليهش ينعس في الوقت فاش باغي ينعس. وكاين بعض الامثله اللي كنداولوا بها عندنا حنا في المجتمع المغربي. مثلا التهديد، كنهدد الطفل كنقول له اسكت ولا غادي نضربك. شنو هو هذا هو التهديد عندك يا دكتوره؟ غنوريك التهديد الحقيقي شنو هو. والله يا امك وما تنوض تشد كتوباتك يجي تكتب على ريتك. هذا هو الاكزومبل الحقيقي اللي كنعيشوه في المغرب. تفضلي دكتوره، انا عطيتك غير مثال واقعي اكثر. الوغ كاين امثله اخرى بحال دابا الحب بشروط. انا كنبغيك ولكن بشرط. كنبغيك الا جمعتي اللعاب ديالك مثلا، كنبغيك مثلا الا جبتي شي نقطه اللي هي زوينه في المدرسه. الوغ كاين كذلك الرفض، جو روجيت مون انفون. غادي نقول ليه مثلا درق عليا كمارتك، ما بغيتش نشوف قدامي مثلا. الوغ كذلك السب، كنقدر نقول للطفل انت كسول، انت ما كتفهمش. مثلا كذلك المقارنه، كنقول ليه شوف سيادك، شوف للياتك. مثلا التجاهل، كنتجاهل الطفل، كنخلو، ما كنهضرش معاه، ما كنسوق ليش. دونك هادو امثله من العنف النفسي اللي كنقدروا نستعملو. كاين كذلك عنف. نعم مايا. دونك الا جينا ناخذ هادشي اللي كتقولي، حنا كلنا كابرين بهادشي اللي اون فيان دو لو دير على انستون. هادشي كامل اللي قلتي هو باش كابر المغرب. سي كو تو الموند ا تور دو ديبي على لا فان كو. سي ان بروبليم. سو ني با هادي ماشي ليدوكاسيون. هو ماشي غير في المغرب، هو في جميع دول العالم ومنذ عدة قرون. هذا العنف بالنسبة لنا تربوي، كنستعملوه لأن بالنسبة لنا، بالنسبة للإنسان في العالم كامل، كنربيو به الأطفال. دابا هذا كنعرفو به الاطفال. ولكن الدراسات الأخيرة والأبحاث الأخيرة اللي كاينة بينت بأن هذا العنف هذا عنده تأثير اللي هو سلبي. وكاين كذلك انواع اخرى من هذا العنف اللي كيقدر يكون عنف ثقافي، اللي هو متغير من دوله لدوله. مثلا الثقافي في المغرب ديالنا، في المجتمع ديالنا، كنقدروا نجبروا على السلام، اون اوبليج لونفون سلم. وحنا بوس، حنا عندنا هنايا بوس. بوس تماما. بزز هو الطفل
بزاز منه هو. الوغ اللي ملي تنوصلوا عند العائله كنسلموا على كل شيء. دونك الطفل تيكون باقي صغير، باقي ما ولف السلام. دونك من الاحسن اننا نعطيوه القدوه، نعطيوه المثال حتى يوصل انه يقدر يسلم. ولكن مع الاسف حنا كنجبروه لا سلم بز منك. كذلك كنجبروه على الاعتذار، اعتذر، دوموندي باردون بز منك. هو ما فاهمش علاش غادي يطلب الاعتذار، ولكن سورتو لما كنطلبوا كانش داير كنجبروه. شي حاجه، سورتو لما كان داير شي حاجه سي انكور بلو غراف. اكزاكتومون سي انكور بلو. الوغ كاين في هذا العنف التربوي العادي كاين صنف اخر اللي هو كنسميوه بالعنف اللطيف، اللي هما لي دوس فيولونس. الوغ مثلا الشاشات، ودابا حنا كنشوفوا بان لي زونفون كنديروهم قدام لي زيكران. دونك تنعطيو التليفون باش كنتهناو منه، لان عندي بزاف ديال الاشغال ما ندير. ما يمكنليش نبقى حاضيه غير الطفل اللي هو مسؤول، انا مسؤوله عليه. دونك تنعطيه ان تليفون ولا كنعطيه اون تابليت ولا كنديرو في الترانزيت ديالو قدام التلفزيون. مع الاسف الشديد هنا كاين خطوره على الطفل، وهو ما نسميه دي دوس فيولونس. دونك وغالبا الاباء والامهات ما كيكونوش عارفين الخطوره ديال هذا العنف التربوي العادي. واللي نبغي ناكد عليه هو هذا العنف التربوي العادي ما كيستعملش غير في الدار، غير مع الاب والام. هو كيستعمل في اي بلاصه كنربيو فيها الطفل، بحيث انه كنستعملوه حتى في المدارس مع الاسف، حتى في المدرسه من عند المعلم، من عند المدرس. حتى هو كيقدر يستعمل الاهانه، حتى هو كيقدر يستعمل التهديد، الا ما درتيش لي دوفوار راه انت هذا. دونك هذا العنف هو جاري به العمل في المجتمع قصد تربيه الاطفال مع الاسف. وكيتربى جيل اجيال مورا اجيال كومبليتمون فرستري. اون ا الدروا دو، انا جو مغابيل التربيه ديال حنا صغار، اون با الدروا دوني ان افي، ما عندناش الحق نعبروا عليها ان نو، كلمه لا ما عندكش الحق فيها، ما عندكش. جو مو رابيل او فيت ليدوكاسيون ديالنا حنا في المغرب ما عندك حق لوالو طونك تو ان انفون، ولا كون تو ان جون فام سيري تديري دارك وديري اللي يعجبك، ني droit لا بارول ني مي سي اون كاتاستروف. وعاد نهضروا وحنا على كنكونوا متاكدين. وعاد الانواع اللي كيسطيني فهادشي هو التفنن. لا مير ماروكان ولا لو بير ماروكان كيتفنن في ادوات السلخ، كيكون داير بحال شي جلاد، تيو الكبير تيو الصغير، الكابلي، الصنداله، الصمطه، واو القنبه مرقده في الماء. باقا كنعجب مغابيل جونطوندي سا تو طون. je me rends compte que زعما c'est tout sauf sauvegarder les liens زوينين avec les parents. Là, ça m'a وي pris des années pour ne plus en vouloir, et encore, j'en veux encore à certaines personnes اللي كنقول الدري صغير غلط ما خاصوش يغلط. ان اونفون باغي يلعب ما عندوش الحق يلعب. الدري صغير ما داراش بالعاني طيح الطبله ولا جر لاناب وديك لاناب تجر عليها البراداتاي، خاصو ياكل التمرميقه، يا كانوا الضياف يا ما كانوش الضياف. جي لامبريسيون كو كنكبروا مخلوعين، اوني تروماتيزي. انا نهضر على راسي ومني وجبد، كابرين شعب تروماتيزي بالعصا. ولكن كيقول لك العصا خرجت من الجنه سلخيه باش يخرج. بعدا عرفتك شكون اللي قال العصا خرجت من الجنه؟ شكون قال لها؟ بلاتي لا نقلب في جوجل، بلاتي نقلبوا في جوجل يا دكتوره. غنكتبها من الذي قال ان العصا تخرج من الجنه. تفضلي استاذه قولي شي حاجه اون اتوندون نقلب، لان سا مو شوك. من الوغ لو بوت دو سو لايف هي ماشي كولبابيليزي لي بارون، هي نوعيهم يعرفوا بان راه هذا العنف التربوي العادي عليه خطوره على الاطفال. الوغ لماذا كنستعملوا هذا العنف التربوي العادي؟ اولا لان الطفل الصغير هو كيزعجنا. هو الطفل تبارك الله عنده حيويه كثيره، ملي تيحل عينيه في السبق هو تيجري وتينقز تنعيو. دونك المشكل فين؟ المشكل في لا ميغ، الام اللي كي ني با بريت ديتر مامون، اللي ما قالوش لها بان نهار غتولدي الدري راه خاصو يلعب، الدري سي نورمال يكون مشطون، الدري سي نورمال يبغي يطلع في الحيط، الدري سي نورمال يجر لك لي بيبلو حيدهم باش حطاهم، وتعرفي بان تابعك واحد 4 سنين ديال الحركه. ان اونفون نورمال، وليد ولا بنيه نورمال، هو ان اونفون كي فو ديكوفرير، باغي يجر هاد الكاس يطيحو، الا شاف هاد البريكه هادي غادي يبغي يسرطها، سي نورمال. كتجي كتحيدها له ودير ليه فوفو. وهادي علاش؟ باش يعقل زعما هادي فوفو. لان
لان اللي كيربي سواء كانت الام او الاب او المدرس او المعلم ما تيكونش عارف الخطوره. بالنسبه ليه هو كيعتقد بان هذا الاسلوب هذا هو اسلوب صحيح في التربيه. وعلاش كيتستعمل؟ لان كنكرروا داكشي اللي كبرنا به، حنا تربينا به، دونك بالنسبه لينا عادي اننا نستعملوه. الدماغ ديالنا سجل بان هكا كيتنربيو الاطفال. دونك عدم الوعي بالاثار السلبيه ديال هذا العنف التربوي العادي هو اللي كيجعلنا اننا نستعملوه دائما بدون تساؤل. الوغ اللي بغيت نعرفو مايا اليوم هو شنو هما العواقب ديال هذا العنف التربوي العادي. الوغ ملي غادي نعرفوها